للدار، انا غادي نجيبو، غادي نسكنو معايا، غنديرو عرس مغربي تقليدي، ياك؟ marocain، fête marocaine. وهو كيحماقوا على التقاليد العربية ديالنا، وان شاء الله الله يدخلوا عليا بالخير. ان شاء الله. هو ما فهمتش هاد القضية ديال مؤخرا ولاو كيتزوجوا بعض الافارقه، ماشي الافارقه، صح حنا افريقيين زعما، ولكن من هاد الافارقة هادو ما عرفتش انا شنو شي حاجه. هاد دابا هادي شوف، غتسكنوا معاها في الدار وغدير العرس وغدير هادي، ودابا كان شي مغربي جاي يتزوج بها تقول له جوج من الحاجه، خصني الدار، ما نسكنش مع امك، ما نسكنش مع والديك، وخصني الطوموبيل، وخصني وخصني وخصني. وهي دايا هذا وقيلا حتى الوراق ما عندوش، هي غتسكنو. شي حاجة هادي، شي حاجه، والله ما عرفت. الا عرفتوا شي حاجة كتبوها لي في ال commentaire، هذا ما عرفتش.